السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ يا هلا، يا مية هلا. بس خلنا نشوف عبال الكاميرا ما ادري الضوء بيها التصوير زين واضح حلو، ما عندنا شي. اليوم نطبلكم على البرج، خلينا نشوفكم. هذا جوها بيض. عندنا شباب طلبوا من عندي رادوا يشوفون ابن البصراوية. هذا ابن البصراوية، بس خلنا شوية ارجع الزوم مالته. شفتوه ابن البصراوية هذا. هنا ما عندنا شي، جت بيضة جوه. ذني بعتهن السود اللي هنا. هاي الحلة الفوق طبعا مو بقى فرخ، جبته خليته ويا هذا. اجني ذني البرابيق كانت ثلاثة ذاباته هنا، وراح مات من عندي. حرامات والله خطيه. هذني شوية شدين وحلوات. هذا طلع ذبت لي محزم، يمكن ايه محزم. شوف ما شاء الله، هذا محزم، هذا محزم. هذا صار عندي زوج محزمات. شوف ما شاء الله، هذا حلوات. هذا الانفوشي الكنفوشي، لا جوها بيضات. حطوا لكم على البرج حتى وراها نطلع ونطير لكم اياهن. جتني طيارة هدية بس راح ابيعها، هاي ما مبطيها. الطيرة وينها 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 فيكم وينها؟ شوفوها هاي طيرة عرفرية فتالة وكعكولة وقذلة وردة. فتالة وكعكولة وردة سحر. هاي بالقذلة. الطيرة ذي الازرق، وهذا لا يعرف رحمة الله لا هاي، ما يعرف اي شيء، لا شيء بايت ولا هذا. شوف الطيرة حلوة تخبل. ساعة اقول اخليها للبلايج او اراوسها بطيرتين بلاج، او ابيعها واشتري طيور بلاج الها. نشوف بعدين، نفكر تفكير، ما مستعجل عليها. هنا فرخات ذني صغار موجودات. ذني تقريبا شبه فطمن، قام قاعدين ينقرن. هذا جبن عمي لا اخذهن ولا راح. فكست عندي بيض مال هاي السوداء. فكست بيضة عندي، يعني انا قلت لزرق الفرخ جوا وحده من عندهن ما لحقت والله، وقلت لنا يلا فدوه. شنو هنا بعد؟ شو احس عندي شوي شيء، لان هاي الطيارة ما اعرف، او يمكن بعدين جوعانة ما منطينا كذا، بس نشيطات. اما هذول حاطين فد حبايه مال التهابات الهن، يعني شويه خاف شويه تغيير جو. هسه شهر الواحد تدرون شويه مزعج، يدرون هذول اللي يجون طيور. شهر الواحد مزعج كلش. ذني صعد ذني فرخات السود اللي هنا، اريد اعلمهن ينقرن ياكلن وحدهن، اعلمهن هذا. بس لاحظت يمكن هذا الفرخ رجله يوقف عليها ويتحرك، ما عليه شيء، بس انها عوجه، يعني مفترة شويه ماخذه يمنه وعليها ما عليه شيء، يتعارك. وهذا ما يعرج عليها، هاي باعوله ما عليه شيء، بس حسيت بيه رجله عوجه، ما ادري بعدين يستعدل والله ما ادري. بعد ظلت يم هذا يعدلها، لا ما ادري. ذن ويانا فرخات 2 4 فرخات طلعتن من الناس، صعدتن بالمسرح ويا ذني. هذا هيك طلعت مؤقتا حتى من اطير مجموعة هاي مالتي ما يضوجني، لان هي شغلت، قلت لكم هي شغلت نص ساعة. اطلع حظا هنا اصور كم مقطع شو اسمه، انزل نشره واروح اجيهم ب 12 بالليل اعطيهم وجبه، لا ما اكل.
هسه شو نسوي؟ راح نطير كم وياهن صح ولا لا؟ نكمش البصراوية. يلا خل نطلع. هنا ايش عندنا؟ تعال هذا الفحل. هنا عندنا طلع هنا هذا الفحل. هنا شوي ارتاحت بعد. هي هاي الطيرة نطلعها نخليها تطير ونشوفها هسه بعدين. ما عندنا شي. رحنا البصراوية نشيل الهين العودة. اليوم هو اليوم. اي هذا هاي الهواء من هاي الجهة راح يذبن على هاي الجهة ما يخلينا اصور. تعال نيجي تعال. هسه هذا هنا خرج جاي يطير. طبقا وياه. ما تحس صاروا قليلات. ها شباب شوفين وين راح البعيدات وشايلين حلات وش اسمه بس هوا. هذا البلاج عندي فرد لين طار قبلهن. ذني راح اللي غاد بعيد يطيرن. وذيك الصفحة ما يتفاهمون. الطير هناك اللي يروح انساه يضربون عليه تغليس. يحلف لك شو اسمه هاي جد. هاي يمكن طيرة. خليها تهرب. خبط وياهن واحد. خلي طلع من انا. يا هو طلعه يا هو. تعال راح اطلع برا. عندي فحل. وين الفحل؟ هذا هاي باطيور راحن. والله بعدن لي غاد كلش قطعا نشوف. سالفة تعبانة بين قوسين اخوتي. هذا اطلع هنا. هذا اطلع هنا. يلا هاي هذول الاثنين. وين طاحن الطيور يا راحن. والله راحن. باعوا راح يحطني الله. الشباب راح اقطع وارجع. الطيور حطت. انا قلت كم حطت راحت بعيد. شلونكم شباب؟ طبعا رجعت لكم من بعد البارحة مقطع فيديو راح انزل لكم اياه اسمه ضيم وقهر. شباب البارحة طيوري راحت. ذاك البرج هذا طبعا صارت بيه سواية مو طبيعي.
الطيور طارت عندي مو طبيعي. بس انا شنو، انا صوتي غلطت غلطه مو طبيعيه. انا طيور ما طيها وجوعانات حيل، طيور عندنا فراخ زق من الصبح للعصر ما مطيهن لا اكيد لا شو اسمه. طيور طلعت راسا طارت، فراسا طارت وراحت لي غاد، راحت لي غاد بعيد. هسه اطب لكم زوم، شوف ذيك الصفحه كلهم يطيرون، كلهم يطيرون طيور باوع. شوف هسه هاي ايش قد جوقه مال طيور، والله وصلت لي غاد يم ذيك الجهه اشتغلوها دق. ولد يعني حكيت يا واحد ولد قلت له طيور راحت لي غاد، قال احمد تشينكو صار دق ملاطم عليها، يعني 13 واحد كنت طيرها منك كلهن راحن، كلهن راحن. رجع لي من عندهن، يعني جاني واحد ورا ساعة، الثاني ورا نص ساعة، النوبة جنة اثنين سوا. يعني السود رجعن، هذا الاسود رجع، الفحل مال هاي رجع، الفحل مال هاي السوداء ذاك اللي كنت تقول عليه ماخذ نسوان اثنين راح. الطيرة بلاج راحت عدي وهذا فحلها. البيضة ذاك يوم كانت محملة بيض راحت الطيرة. الفحل مال هاي الطيرة راح. بعد يا فحل قلنا واحد اثنين ثلاث طواير. الطيارة ذيك راحت، رجعت فكيتها ب5000 دينار هم واحد كامشة. الفحل مال هاي الحلة وهاي الحلة اللي قدامه هذا قدام الباحة اشتريته والله ب6000 دينار، واحد بايعه هناك على 3 جنابيز مال الطيور. اكو واحد كاظة قال صد صايد المغرب باعد حيل يغاد، يعني هذا الولد راح مسافة حيل بعيدة ليغاد صايده وجه هنا بايعه ب 4000 دينار. قلت له اعطيه 5 واعطيني الولد هذا اللي اشتراه. قفل 7 قلت له حلال عليك ما اريده. نفس صح ورا قال لي 6 وتعال اخذه. قلت له هاك 6 جبت انا ما طلع طير عدي كان يطير. كل ما هناك الهواء، والله الهواء دفعهن دفعه قويه. انا عاده راحت لي غاد، بس يعني المشكله الولد انا اعرفهم يدق له تشينكو ليش. شوف هسه هذا بصباح هذا جاي طير تور مال ذاك دق له تشينكو طشرهن. رحت عاتبته قلت له ليش انت مو وياك وصاد من عندي واحد 90% دربي صاد من عندي واحد. والشباب يقول لك من الصيد حرام وحرام. هسه من ضيعتهم ذنوا يجيك يقول لك الا بفلوس وهذا، وانا من الصيد راح ادفع بدال صدقه وهذا ربك ادفع لهم ما راح ادفع اذا صيد غريب ادفع له صدقه الواحد. شو هسه هذا غريب مصبغات ذي الحمر اثنين. خضيمه. فاني طبعا هضمت من ورا اسلوب ذولا اللي جاء. انا ناس اكثريتهم هناك ما اعرفهم وهاي. اكو والله واحد ولد قال والله حاط عليه قال طيرته. اي ولد قال هسه بس اكذب اعطيك اياه. قال لي ما كظيتهن. والله واحد والله هذا شو بس اللي غاد المغربيه حاط علي رادي يشكفه. ربك طار منه وطير لك الطيور من يمه ويجرى على المستشفى وجه. هاي المستشفى كانوا عليها 2 شقافه يشكفون، هذول يجون يصعدون هنا العصريات يصعدون من هذا الدرج وعلى المستشفى. صيد له باليوم 5 طيور 6 من هاي المستشفى يحطون عليهم الغربه. قلت له عمي ها على ولدي قلت له يا ولد اذا صرت البراي هاي فلوس انا اشتريها من عندكم بها شيء. المهم طيت خبر اني بقى هن 3 انا على مود والله الطياره وانا طاير ما عندي. وفحل وذن فرخات جوا ما زق، وهذا جوا زق فرخ واحد. تعال زقن بيدك. طبعا راح اقطع مدة اسبوع لحد ما ارتاح لان ضايج وما بيه حيل. الشباب يقولوا لي خلي ولن وفدوه صحيح فدوه. اريد ارتاح شوي مليت وشايف واحد من يضيع شغلات حلوه وعزيزه عليه ضوج وتنهضم. يعني ما اعرف شو اقول والله ما اعرف شو اقول. كله فدوه. انا ما يعني مو عبالك هسه هاي احنا زين 3 انا بالبدايه راح كلهن
والله تعرف شنو يعني ورا ساعه بوع لك بجه وتلقى طير ماكو. والله اسال واحد قال والله موجات جاي طيرا هيك يهفد اللي غاد. قال له مطبن لي غاد يركضن، بس ما اعرف من الجوع من ورا الجوع دكن الثول ما يحطن على اي سطح انه يعني. واحد من عندنا لقيت الصبح هنا جاينا الصبح، وين الصبح جايني مال البصراويه الفحل هذا الفوق اجانا الصبح لقيت هنا قلت هم زين ساعة تقريبا بالسبعة بالثمانية ونص هيجي قضيته طببته جوه. فتحت الباب طب جوه قلت الحمد لله. بقن قلت لكم 3 فحلة و2 اشتريتهن. بقى انا ما اعرف بعد، انا بس طيرتهن طيور جوعانة حيل منعتهن زق هاي تعبتهن. الله على كل حال انا راح يعني اقطع اسبوع احتمال ما اعرف جزء انزل كم مقاطع فيديو بسيطه. راح احاول اطلع فرخه جديده، وهاي الفرخه اللي يزوج من عنده طلعه اسوي هنا دايه ازوجهن يعني كبين كبار ازوجهن اطلع وجبه مال فرخه جديده واقوم اخرج من جديد وما اخلي الفرخه تخرب يعني. اصفيهن الطيور اصفيهن كل يعني شلون عمر واحد واطلع منعتهن وجبه ولا وجبتين، والنوبه كثر الكبار ابيعهن. لو اكثر كذا وابيعهن وخلاص وبعد ما اجن الطيور. شنو بعد هسه ذن جو هنا فراخ. انا احاول اجيب ذنيك احطن هنا، اجيب ذني لهنا احطهن هناك واحط هاي الفرخات. اي هذا البرج اخليه الفرخات والزوجات اخليه هناك. بس هذا البرج هذا تعديل وهذا راح اعدله وارتبه، بس ما راح اصور ولا مقطع. فهنا وانتظروني ان شاء الله يعني باقرب وقت، ما راح اقلكم اسبوع لو هذا نشوف شويه نرتاح نفسيا ونهدي الاوضاع، لان والله مالي واهس اطير واسوي شيء. مع السلامه، لا تنسونا باللايك والاشتراك.